جنين وديالى. عمليا قوات البيشمركة تسيطر على هذه المناطق. أيوب رضا، حكومة الإقليم تواجه أزمة داخلية. عذر على المقاطعة أيوب، نقص الوقود والبنزين. نعم. شكرا لك أيوب. علي أن أعود إلى القاهرة، الحدث هناك كبير. شكرا لك أيوب رضا مراسل الجزيرة في أدهوك. أعود إلى القاهرة عبد الله الشامي على أمل أن يكون يسمعني الآن. عبد الله، حمدا لله على سلامتك. الكل يريد أن يطمئن عليك من خلال الكلمات الأولى، ماذا تقول عبد الله؟ والله يعني هي لحظة طبعا صعب انه يكون في كلام منمق او كلام معدد ذهني. يعني انا ما عرفتش غير النهارده الصبح من الجرايد الحكوميه اللي تخش لي في العاشرة صباحا يعني، وكنت لغايه اللحظه الاخيره لغايه يعني نص ساعه فاتت ما كنتش اسمي، ما كنتش مصدق خالص. بس يعني الحمد لله، يعني الحمد لله من ربنا انه اعطاني الفرصه ان انا اعيش التجربه دي. التجربه طبعا ما فيش اي صحفي بيتمنى يعيشها، بس تجربه يعني مش هقول حلوه ومواجهه، ما فيش حلو في الاسواق خلف الاسوار، والحرمان من الاهل ومن الاصدقاء ومن الزملاء ومن كل الاحباب يعني. بس الحمد لله يعني ربنا شاء انه يثبت انه فعلا زي ما قلت الحريه واحده تظل في لها، والحمد لله يعني على قدر الاستطاعه الواحد حاول انه يظل فعلا وفي. وبعد 309 يوم تقريبا سنه الا شهر ونص، بعد 149 يوم يعني خلال 5 شهور اضراب، بعد 37 يوم عزل انفرادي، ربنا شاء والحمد لله يعني. بكل اختصار مشتاق للحريه، مشتاق للحياه. يعني انا بعتبر حياتي كانت وقفت الساعه 6 مساء يوم 14/8 لما رحلت يعني الى مكان لا يتمناه اي انسان مش اي صحفي. بس الحمد لله في اللحظات دي يوم 17 يعني الحمد لله عبد الله الحياه عادت لي تاني الحمد لله. أنا لا أستطيع أن أشاهدك، ولكن يبدو من صوتك أن عزيمتك كبيرة جدا. الزملاء يقولون لي أن نحن نتابع الآن الصور الأولى لإطلاق سراحك. الآن بعد أن انتصرت الكلمة والحرية على السجان، ماذا تقول لكل الذين حملوا راية الحرية وراية عبد الله الشامي ورفعوها في كل المنابر؟ عبد الله، بماذا تعدهم؟ يعني بداية قبل أن أحكي عن هذا الأمر يعني لابد طبعا أن نعرف أنه هذا الأمر هو مجرد بداية قطرة، لأنه ما زال هناك زملاء صحفيين. هناك جميل مصور، هو مصور محروس محمود عبد الشكور، اعتقل معي في نفس اليوم ولا زال خلف الأسوار لأكثر من 10 أشهر ونصف. هناك شباب طبعا زملائنا الكرام في الإنجليزية، بيتر كريستو ومحمد فهمي وباهر محمد. هناك أيضا محمد العدلي صحفي وزميلي الذي كان يعمل معي اثناء تغطيه الاعتصام. هناك شباب من مختلف صحفيين من مختلف الاماكن، من شبكه رز، من غيرها من الاماكن، ما زالوا يعني هم ايضا ينتظرون هذه اللحظه التي يعني ادعو الله ان تكون قريبه لهم. طبعا كلمات الشكر يعني لن تكفي لكي اشكر كل الناس. يعني لو بيد الامر لو كان الهواء يعني ملكي لكنت شكرت كل البشر واحدا. طبعا اشكر يعني الله سبحانه وتعالى قبل كل شيء. اشكر ايضا يعني كل شخص. يعني انا طبعا يعني احاول ان اتذكر الجميع، لكن احاول ان اشكر الكل بلا استثناء. طبعا الزملاء الكرام كلهم فردا في الشبكه، بدايه من يعني من راس الهرم الى القاعده. الكل طبعا والدي ووالدتي يعني اشكرهم انهم صنعوا مني هذا الانسان. اشكر هذه المراه الصابره المحتسبه زوجتي اللي يعني نص جوازنا في السجن والنص اللي فاضل نصه في الشغل يعني. فطبعا ايضا اشكر الزملاء الكرام الصحفيين الذين انتظروا منذ ساعات الظهيره امام قسم الشرطه هنا في القاهره انتظارا للحظه الخروج. اشكر الجميع بصدق، جميع المحامين، جميع نشطاء حقوق الانسان، جميع من كتب ومن تضامن ولو بكلمه. هناك في يعني طيب يعني شخص عبد الله آخر. نعم عفوا اسمح لي. انا اعلم عبد الله، انا اعلم انك متعب، سأتركك لترتاح. عبد الله الشامي، سيكون لديك المزيد لتقوله لكل محبيك، لأصدقائك في الجزيرة وأيضا لكل مريديك. سنتركك تقول أكثر في المشهد المصري. شكرا لك عبد الله الشامي في القاهرة. ومن جديد نهنئ الجزيرة وأنفسنا بإطلاق سراح عبد الله الشامي، وندعو من هنا لإطلاق جميع الصحفيين المعتقلين